كل مرة يجيني من 10 حتى 20 30 هكاك سؤال يسقسوني وشنو هو السبب اللي فهموك الاطباء عليه وبسبتو كان عندك cancer. ولا كاين اللي يسقسوني يقولوا لي امينه، كي كملتي la chimio كيفاش راكي، زعما pendant la chimio même كي كملتيها كيفاش راكي قادرة ديري les projets ديالك، تخرجي تدخلي، و même le poids ديالك كيفاش récupéré تي le poids ديالك. Bon، دوك نبدا نحكي لكم. انايا pendant ومور la chimio كنت ميته بالعيا، عندي الفشله incroyable، مازالت لي، يعني déjà من ال cancer لهنا كنت نعاني بزاف من الفشله. سيت بزاف صوالح، وما بين هذوك الصوالح دوك نحكي لكم واش سييت comme عفايس اللي سيتهم ونجحوا، العفايس اللي سيتهم وما خرجوش عليا. قبل la chimio اكتشفت السرطان ديالي كي حبطت لي المناعه. يعني ديروا في حسابكم بلي انا مناعة نشوفها الهاجس ديالي الاول. يعني كي تكون المناعة هبطت لكم، الجسم تاعكم حيكون معرض لاي عفسه. وعلى ديك انايا نسيي نحافظ toujours على المناعة ديالي والمناعة تاع ولادي طالعه بالاكل الصحي. Même زعما نقولوا نخلط يامات وما نخلطش يامات، الاكل الصحي لازم يكون فيها. والحاجة اللي تخليني ناكل اكل صحي هي اني دائما نلتزم بواحد ال programme تاع ما نخلط ولا ما نخلطش، كاين شلاطه داخله والفواكه والخضر داخلين في الماكلة ديالي والمكسرات، surtout المكسرات البنات. Bon، ومور la chimio ديالي كي دوكا تحكمني الفشله ويحكموني عظامي يوجعوني. عندي انا للعظام نشرب مغنيسيوم باش تنقص لي stress، même باش ما نتقلقش. وكيما على بالكم مناعة تحبط من التقلاق والزعاف وكامل. Donc انا دائما نشرب مغنيسيوم كيما تشوفوا، وعندي نشرب multivitamines، هادو دائما نشربهم parce que les vitamines ديالي كاع نقصوا. كيما على بالكم la chimio تريب ال corps، رانا نعاودو نبنو فيه بالعقل. وكاينه حاجة واحدة اخرى اللي سيتها وبزاف عجبتني، هذه واسمها سيلا سناكس. هذه واسمها سيلا سناكس. هذه وشنو؟ Confirmé ت معاها، مع مولات اللي تخدمها، عقده، بصح ماشي كيما العقدات اللي راهم يتباعوا يجي فيهم السكر وكاع، خاطش كيما على بالكم مرضى السرطان ماشي مليح لهم السكر. هذا عسل حر طبيعي. اي عفسه تجي من عند سيدنا ربي ما تخافوهاش. اي عفسه فيها شغل طبيعيه، يعني même عسل تقولوا لي حلو، ما كنتش حتكثروا. انا ناكل مغرف وحده في النهار. هي كاين اللي يستعملوا هذه وسمنتهم. انا كي قريت زعما les commentaires في la page وكاع لقيت بلي بزاف اللي يقولوا مسمنه، يعني même اللي شيانو من la chimio تريكوبيريو بها. Mais بصح انا beaucoup plus ناكلها على جال l'énergie، يعني تعطيني الطاقه، خاطش فيها غير زوج مكونين، ماشي كاع اللي تخلط لك زعما تقول لك انا هذه تسمن. لا لا، هذه تفتح لك l'appétit parce que على فيها العسل الحر، فيها المكسرات يعطوك l'énergie، وانسان كي يكون عنده l'énergie يولي ياكل automatiquement. Donc ماشي كيما دوك العقدات اللي يجي فيهم les corticoïdes، هذوك les corticoïdes هما اللي automatiquement يسمنوا. هذه ما تسمنش، هذه تفتح الشهيه ومخدومه غير زوج مكونات، جاز على laboratoire كامل. Donc انا ناخذ هكا كيما كنتو تشوفوا هاد الكميه، كيما هاد البواطه تشد لي شهرين. ناكل هاد الكمية كل صباح، اقسم بالله غير تعطيني l'énergie، تعطيك الحيويه، تعطيك بزاف صوالح. Donc هادي انا ما ناكلهاش دوكا parce que مانيش حابة تفتح لي بزاف l'appétit، وكليت مغرف وحده اليوم، donc c'est bon، ما نزيدش ناكل منها اكثر parce que كيما قال واحد الوين مانيش حابة، مانيش خارجه اليوم، ما عنديش شغالات. شنو النهار اللي يكون عندي زعما شغالات بزاف ولا هذاك النهار اللي زعما ناكل plus. ومع les vitamines toujours ناخذهم كيما بالكم مكسرات، فيها هنا الجوز، اللوز، pistache، يعني كل كاع المكسرات تاخذي منهم شوية مع قهوة تاعك تاع صباح ربي. واش راكي حتاكل صباح ربي؟ كيما انا ناكل البيض. لا كنت تسقسوا فيا ال programme ديالي كيفاش، ناكل البيض بزيت زيتون مقلي، ناكل هادي، نشرب زعما حاجه، نشرب زعما عصير تاع حبه قارص، حبه تشينا، رانا في وقت تشينا، ونروح نخرج نتكل على ربي. الدراري ثاني هادي تقدر تعطيها زعما للدراري الصغار. انا فاش عجبتني parce que مكتوبة normal للحوامل. Donc كي يكتبوا لكم عفسه باللي normal للحوامل، même زعما كمرضى السرطان وكاع يتيك ياكلوها normal parce que ما فيهاش دواوات واحد اخرين ولا تخافي عليهم يتخلطوا لك مع دواوات اللي كي تاخدي فيهم. Et voilà.